السلام عليكم، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. ازيكم يا احلى اخوات؟ يا رب تكونوا بخير يا رب. وحشتوني جدا والله العظيم، يعني انا بقالي كتير ما نزلتش فيديوهات بصراحه ربنا، يعني انا كنت مفتقداكم. ومفتقده برضو كلامكم الحلو كده ليا لما بنزل الفيديو كده، وكل اللي بيدعمني وكل اللي بيضغط لايك كده للفيديو بتاعي، ربنا ما يحرمنيش منكم ابدا. هنا كده كنا بنعمل بقى شوية قرص طريين كده للفطار للعشاء في نص اليوم كده مع كوباية شاي كده، ما شاء الله يعني حاجة كده عسل بجد. هنا أول حاجة هنعمل احنا هنا معانا 6 كيلو دقيق، وهقول لك معيار ال6 كيلو، عايز تعملي 2 كيلو براحتك، عايز تعملي برضو 4 كيلو براحتك. هنا معانا طبعا أساسي سكر، معانا ذرة ملح صغيرة، ومعانا اللبن بتاعنا طبعا بيكون رايب أو حليب برضو مش فارقة، ومعانا برضو الإدام بتاعنا وهو المادة الدهنية. وهنقول على كل 2 كيلو دقيق 300 جرام سمنة على زيت. عايزة تعملي برضو كمية سمنة أكتر من الزيت زي ما أنا عاملة كوباية زيت على كمية السمنة براحتك، عايزة تعملي نص سمنة نص زيت برضو براحتك. بالنسبة للناس اللي مش عندها ميزان بتعايري بالميزان، وهي هنا 900 جرام اللي احنا حطيناهم طلعوا 4 كوبايات ونص سمنة. يبقى احنا كده معانا جبنا 6 كيلو دقيق، هنحط على كل 2 كيلو دقيق 300 جرام سمنة على زيت. لو عندك الميزانة بتوزني، مش عندك طبعا زي ما قلتلك 4 كوبايات ونص، قولي مثلا 5 كوبايات سمنة على زيت، يعني هتحطي مثلا للكيلو كوباية، للكيلو كده كوباية كده مليانة سمنة على زيت. تمام. هنا بقى رحنا جايين في الطبق بتاعنا نازلين كده بشوية سكر، وفي كل مثلا لكل كيلو دقيق معلقتين سكر، لكل كيلو دقيق معلقتين سكر. ورحنا جايين نازلين بذرة الملح بتاعتنا، ورحنا جايين نازلين برضو بالسمنة على الزيت واديناهم كده تقليبة كويسة، ورحنا جايين نازلين برضو باللبن بتاعنا، واللبن رايب حليب برضو مش فارقة، ومش بننزل باللبن مرة واحدة، احنا بننزل بيه لما بنحتاج، بنروح جايين طبعا نازلين بالباقي. نزلنا بقى بالدقيق بتاعنا، وجينا حمرنا معلقتين سمسم مليانين كده وحطيناهم على الدقيق بقى، وهنلت ونعجن في الدقيق لحد ما نلم العجينه بتاعتنا. هنا بقى هي اتعجناها، هنا كنا نسينا البودر ومش مشكله خالص، احنا بنحط برضو مش اساسي معانا، طالما لمينا العجينه خلاص مش مشكله. هنلت ونعجن بقى فيها، وانا كده مش مالكه طبعا، يعني هفصل معاكم وهنزل اعجنها كده على الارض عشان اديها كده عجنه كده كويسه. نزلنا بقى كده على الارض، هي تتملكي بقى من العجينه بتاعتك، وعجيني بقى ولدتي فيها كده لحد ما تصبح يعني ايدك كده ما يبقاش فيها عجين، وتلاقي الطبق بتاعك كده ممسوح كده، اعرفي ان العجينه كده مظبوطه معاكي. يلا قومي لو انت مش عندك حاجه للفطار، قومي جيبي 2 كيلو دقيق بس و300 جرام سمنه عندك على زيت، يعني ربع كيلو وشويه زيت، ربع كيلو سمنه وشويه زيت على 2 كيلو. وهتجيبي يا دوب بس شويه لبن كده وهتعجنيهم، وهيبقى عندك القرص وعندك الخير في بيتك. هنا بقى كانت خمرت ما شاء الله عليها هيت، واحنا جايين مقرصينها طبعا، واحنا مقرصين مع بعض العجين قبل كده. وهنا بقى احنا هنشتغل هنا على المكنه بتاعتنا، وهنا بقى بنروح فردينها بسيط كده هيت وسايبينها ترفع شويه، وهنرجع نجيب المكنه بتاعتنا وهنفردها معانا. طبعا المكنه على حسب الرقم بتاعك، انا هنا بفردها على رقم 2. وهنرصها بقى على سيجان عليها قماش كده، لازم تكون قماش كده خاص بالعجين بتاعك، وبنغطيها ترفع قبل ما ندخلها الفرن. يلا لو انت وصلت لحد هنا معايا، لايك للفيديو واشتراك في القناه عشان يوصلك كل فيديو احنا بننزله. اللايك بيدعم الفيديو، بيكبر الفيديو، بيخليه يوصل لاكبر عدد مشاهدين فضلا وليس امرا. لو انت وصلت لحد هنا حطي لي اللايك، ما تبخليش عليا بيه. هنا بقى كنا خبزناها طبعا فرن عالي فوق وهادي كده من تحت شويه، ما شاء الله يعني والله العظيم جميله جدا، طريه ما شاء الله، ريحتها طعمها روعه، مع كوبايه شاي بقى في الفطار في العشاء بحته جبنه، ما شاء الله جميله جدا. يلا قومي اعمليها ما تكسليش. وكل سنه وانتم طيبين، داخلين على العيد ان شاء الله، ايامكم كلها سعاده وفرح يا رب، ومبروك لكل حد كان عنده اعداديه ونجح، وربنا يا رب يكون مع الثانويه يا رب، ربنا يكرمهم يا رب ويوفقهم. وكده الفيديو بتاعنا انتهى، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.